አገበሻለሁ እያልክ ሐረብ አገር ሌላም ውጭ አገር ያሉ እህቶችን ገንዘብ ምትበላ ወንድሜ ወደ አላህ ተመለስ። ላታገባት ገንዘብ ላኪ እያልክ ምትበላ ምን ሰማው ሚዲያ ላይ ነው። አላህን ፍራ፣ ወደ አላህ ተመለስ። استغفار النابزة نبي صلى الله عليه وسلم عند بوتا قج بالوبت عبد الله بن عمر سيناغرو كنا نعد لرسول الله صلى الله عليه وسلم إن يا لنبي قطر نبرة في المجلس الواحد بأندت بوتا لي مكة علي 100 مرة متو جزي من سيلو الله يودفت وانجل ماراتشو جنة مسكر اللاتشو نسوي تبالو نبي رب اغفر لي وتب علي إنك أنت التواب الرحيم سيلو ما تون قطر نبريهن يالو بل إلى حديث يا أيها الناس إن أنت سوت توبوا إلى الله ودع الله تملسوا واستغفروه مرت لمنت فإني أتوب في اليوم 100 مرة أنا بكن ما توجزي استغفار هذا قال له وانجل لا ينور قال لنكو بعد نور كما وانجل باي نور ربنا الله يطفى النبر والذي نفسي بيدي نفسي بجو بالو جيتا ونبين لو لم تذنبوا ان انتك وانجل باسروا لذهب الله تعالى بكم الله ان انتن يسوقدنا ولا جاء بقوم سوتشن يا متال